مشاهدينا الأعزاء، مساء الخير وأسعد الله أوقاتكم بكل الخير والحب والسعادة. لقاء جديد بيجمعنا معاكم على الهواء واسكندرية مباشر. وصلنا للنصف الآخر من فصل الخريف، كل عام وحضراتكم بألف خير وتغيرات جوية سريعة. اليوم النهاردة الفجر الساعة 4 الصبح كان في أمطار غزيرة وبرق ورعد، سبحان الله يا رب. والنهارده ان شاء الله بتقول الارصاد الجويه خلال ساعات هيكون في برضو امطار رعديه وبرق ورعد، فياريت كلنا ناخد بالنا، وباذن الله كل المسؤولين هيكونوا على اهبه الاستعداد. وفي غرفه عمليات في المحافظه لمتابعه كل عمليات تراكم المياه والامطار في الشوارع، وباذن الله النوة دي تعدي على الف خير، وباذن الله اسكندريه ومصر كلها يا رب تكون بألف خير. ويا رب زي ما ملأت الشوارع بمياه المطر املأ قلوبنا بالفرح يا رب. هو الجيش المصري يا سادة، وتحيا مصر وجيشها العظيم وشعبها العظيم. مشاهدينا الأعزاء، ومع آخر الأخبار، حيث أقام السيد الرئيس اجتماع عن احتفالية الكباش استمرارا لنهج الفعاليات المصرية العالمية للترويج لحضارة مصر العريقة، وعلى نحو يعكس ثراء محافظة الأقصر كمقصد سياحي عالمي. اجتمع السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي اليوم مع الدكتور خالد العناني وزير السياحة والآثار، وصرح المتحدث الرسمي باسم رئاسة الجمهورية بأن الاجتماع تناول متابعة أنشطة ومشروعات وزارة السياحة والآثار. وقد عرض الدكتور خالد العناني موقف حركة السياحة خلال الفترة الحالية والإجراءات التي تتخذها الحكومة للترويج للمقاصد السياحية المصرية لاستغلال ما تمتلكه مصر من مقومات فريدة ومتنوعة، خاصة مع بدء موسم السياحة الشتوي، فضلا عن التنسيق المستمر بين مختلف الوزارات والجهات المعنية لضمان تعافي القطاع السياحي بشكل سريع من تداعيات جائحة كورونا، بما في ذلك ما تم مؤخرا من إطلاق خط للطيران المباشر بين مدينتي الأقصر وشرم الشيخ، والذي يهدف لربط السياحة الأثرية بالشاطئية، وبما يتكامل مع المنظومة الجديدة لشبكات الطرق والسكك الحديدية التي تربط مختلف المحافظات والمقاصد السياحية على مستوى الجمهورية. ونتابع مع هذا التقرير. أهلا بحضراتكم من جديد مشاهدينا الأعزاء. مركز البحث والإنقاذ الرئيسي للقوات المسلحة ينفذ التجربة مصر 7 لمحاكاة إنقاذ عبارة غارقة. نفذ مركز البحث والإنقاذ الرئيسي للقوات المسلحة التجربة مصر 7، والتي تضمنت تنفيذ سيناريو واقعي لعملية إنقاذ طاقم وركاب عبارة تعرضت للغرق، وعلى متنها عدد 175 فرد من جنسيات مختلفة أثناء إبحارها من ميناء الغردقة إلى ميناء ضبا، وذلك باتباع كافة إجراءات ونظم الاستغاثة والسلامة البحرية العالمية، وبمشاركة عناصر من القوات البحرية والقوات الجوية والأجهزة المعنية لعدد من الوزارات المختلفة والأجهزة التنفيذية. أهلا بحضراتكم من جديد مشاهدينا الأعزاء. رئيس الوزراء يلتقي الشيخ محمد بن زايد ابن راشد ويهنئه بمناسبة الذكرى 50 لتأسيس الاتحاد. حاكم دبي يقول: لمصر مكانة تاريخية في قلوبنا، وبلغوا فخامة الرئيس السيسي إننا كلنا بنحبه، ويشيد ببناء مصر أكثر من 20 مدينة جديدة ذكية. من البوابة الإلكترونية للأهرام المسائي: الحكومة تنفي وجود عجز في أسرة الرعاية المركزة بمختلف المستشفيات الحكومية. كشف المركز الإعلامي لمجلس الوزراء إنه في ضوء ما تردد من أنباء بشأن وجود عجز في أسرة الرعاية المركزة بمختلف المستشفيات الحكومية، أكد أنه لا صحة لوجود عجز في أسرة الرعاية المركزة بمختلف المستشفيات الحكومية، وشدد
وشدد على توافر السعة السريرية المناسبة بمختلف المستشفيات الحكومية على مستوى الجمهورية، سواء على مستوى الأسرة العادية أو الرعاية المركزة. من البوابة الإلكترونية للأهرام المسائي، 58 مليون مواطن يستفيدون من أكبر مبادرة لتطوير القرى الأكثر احتياجا في العالم، حياة كريمة، تستهدف تغطية خدمات مياه الشرب والصرف الصحي بنسبة 100%، وإقبال كبير من المصريين بالخارج على مبادرة أصلك طريق. من البوابة الإلكترونية لأخبار مصر، تنسيقية شباب الأحزاب تطلق منتدى حقوق الإنسان ضمن استراتيجيتها الجديدة. من البوابة الإلكترونية لموقع أخبار مصر، وزيرة التعاون الدولي جهود حثيثة مع شركاء التنمية لدفع خطة الدولة لتعزيز الأمن الغذائي. قالت الدكتورة رانيا المشاط وزيرة التعاون الدولي إن قضية الأمن الغذائي أضحت على رأس أولويات كافة دول العالم، لا سيما عقب جائحة كورونا التي أثرت على سلاسل الإمداد والتوريد، فضلا عن التغيرات المناخية التي تنعكس تداعياتها السلبية مثل الجفاف والتصحر وارتفاع درجات الحرارة على إنتاجية المحاصيل الزراعية، وهو ما يهدد في النهاية الأمن الغذائي. من البوابة الإلكترونية للأهرام، آخر خبر معنا، محافظ البحيرة يقول تنفيذ 8000 مشروع بتكلفة 44 مليار جنيه في مبادرة حياة كريمة. فاصل مشاهدينا الأعزاء، وعودوا إلينا في استوديو الهواء. مشاهدينا الأعزاء، أهلا بحضراتكم من جديد. من 3 أسابيع بدأ العام الدراسي الجديد، والعام الدراسي الجديد السنة دي الطلبة عندهم حماس كبير جدا إنهم يحضروا المحاضرات ويلتزموا ويروحوا ياخدوا اللقاح ويروحوا المدرج. عندهم كل الحماس انهم يبداوا عام دراسي جديد ان شاء الله، واخدين كل الاجراءات الاحترازيه بدون اي غياب وبدون اي شيء ممكن ان هو يعوق الدراسه. وده ليه؟ ده لانهم السنه اللي فاتت كان في فتره اغلاق وما كانش في حضور وكان في التعليم اونلاين، ولكن عوده الطلبه للمدرجات ليها بهجة كده وليها حضور وليها حماس عند كتير من الطلبة. وعلشان كده النهاردة بيسعدنا يكون معانا في استوديو الهواء الأستاذ الدكتور أحمد وهبان، أستاذ العلوم السياسية وعميد كلية الاقتصاد والعلوم السياسية جامعة الإسكندرية. أهلا بحضرتك. أهلا بحضرتك أستاذة منال، وأعبر مجددا عن سعادتي طبعا لتواجدي الدائم يعني والدوري في قناة الإسكندرية التي طبعا تمتد علاقتي بها إلى تسعينيات القرن الماضي مع بداية القناة، وده شيء بيسعدني. أهلا بحضرتك، مشرفنا ومنورنا يا فندم. أهلا يا فندم. أهلا بيك، كل سنة وأنت طيب. وحضرتك طيبة. أظن السنة دي العام الدراسي وبداية العام الدراسي واستقبال الطلبة كان عام مختلف، كان في بهجة كده وكان في حماس للطلبة إنهم يرجعوا تاني لدراستهم. الحمد لله، طبعا في حاجات كتيرة اتعملت أفضل بكتير من السنين اللي فاتت. حتى كانت في مؤجلات، ربما حفلات التخرج جايز نتكلم عنها بعد كده في الحلقة لو في فرصة. طبعا احنا بدأنا العام الدراسي الدراسة مباشرة داخل الكلية. يمكن في الفصل الماضي كان التعليم هجين، يعني كان اسبوع في الكلية واسبوع اونلاين. لا، الدراسة الآن منتظمة الحمد لله. النهاردة بدأنا الاسبوع الرابع، الدراسة كلها داخل الجامعة. طبعا عاملين اجراءات احترازيه الجامعه، يعني جامعه اسكندريه ما شاء الله، يعني كمان عامله التلقيح او اللقاح التطعيم داخل الجامعه نفسها، عاملين نقاط مختلفه. على سبيل المثال انا كان عندي في كليه الدراسات الاقتصاديه والعلوم السياسيه كان عندي نقطه تطعيم بتخدم 3 كليات. الكليه بتاعتنا طبعا كليه اقتصاد وعلوم سياسيه، وبتخدم كليه الحاسبات وكليه الطب البيطري، وتم تطعيم طلابنا بالكامل قبيل بدء العام الجامعي. ويوم الاثنين الماضي بدأنا الجرعة الثانية برضو للطلاب بتوعنا، كل ده داخل الجامعة. يعني هم خلاص خدوا الجرعة الأولى وخدوا الجرعة الثانية. نعم. يعني كان في قرار من سيادة الوزير إن مش هيدخل الطلبة من بعد يوم 15 نوفمبر الكليات أو الجامعة إلا لما ياخدوا التطعيم بتاعهم اللقاح.
تمام، وده اللي احنا اكدنا عليه في مجلس جامعه اسكندريه الماضي، كان يوم الاربعاء اللي فات. السيد رئيس الجامعه معالي الدكتور عبد العزيز قنصوة، طبعا حضرتك معروف شخصيه طبعا سكندريه محافظ طبعا. الاسكندريه السابق. اكد تماما على فكره طبعا عدم دخول لا العاملين ولا الطلاب غير الملقحين او غير المتعاملين اللي هم في 15 بعد 15 نوفمبر. وطبعا احنا من جانبنا يعني كجامعه برضو احنا مش يعني برضو بنتيح لاولادنا، يعني في الان نقاط هتبقى ثابته ودائمه للتلقيح يعني او التطعيم، يعني احنا برضو مش هنقول لهم الا لازم وبتاع، لا بنساعدهم كمان ان احنا مجهزين في الجامعه نقاط للتطعيم، نقاط دائمه. يعني الطالب بعد كده بعد يوم 15 نوفمبر هيدخل بكارنيه الجامعه واستماره الحصول على اللقاح؟ لازم الاستماره، وفي بعض لازم يكون معاه الاستماره. في بعض الكليات فيها حاجه زي الجرين باس كده، بيبقى زي لون اخضر على الكارنيه بتاعه، معناها ان هو تلقى التطعيم. دي جديده دي. في دي حاجات اجهزه جديده دي. في حاجات جميله. الحمد لله. ده لسه السنه دي؟ لسه السنه دي. ده اللي بيعملوها في النوادي عشان كارنيهات العضويه. احنا كمان اصل حضرتك نائب رئيس الجامعه هو عميد كليه الطب دكتور وائل نبيل، فراجل مهتم تماما بمساله التطعيم وصحه الطلاب، ودائما بيركز على هذه الجوانب. يعني مصر كلها مهتمه بشبابها يعني، طبعا اولهم سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي. طبعا. طب نتكلم بقى عن دخول الطلبه للمدرجات بعد مده وفتره من الغياب، والحماس واستقبال الطلبه الجدد. وانا شايفه كنت الطلبه وهم رايحين المدرسه ورايحين الكليات عندهم نشاط وحماس بشكل ان هم عايزين يقضوا اليوم الدراسي كله الطويل حتى في الكلية، ويرجعوا تاني بقى للأنشطة في الجامعة والأنشطة اللي موجودة في المدرسة. عايزين يرجعوا للمدرسة بكل نوع الحياة، أنواع الحياة المدرسية. ده حقيقي طبعا. الترم ده الحمد لله مختلف. احنا بدأنا كمان ازدهار النشاط الطلابي، بدأ من أول أسبوع. الأسر، أنشطة الأسر بدأت تشتغل وبدأت تستقبل الطلاب الجدد وتعمل لهم عملية إرشاد عن الكلية وطبيعة الكلية والدراسة والأماكن والمدرجات والدنيا. وطبعا احنا كمان لازم في حفل خاص كان بيتعمل، ما اتعملش للاسف السنه اللي فاتت برضه بسبب ظروف حفل التخرج. لا غير حفل التخرج، حفل استقبال الطلبه الجدد. بيجي طبعا الطالب بنعمل له الاول نعرفه بلائحه الدراسه والاقسام والدنيا، وبعدين بنعرفه برضه بطبيعه الكليه اللي هو مقبل عليها والاماكن، ومين لما يلجا مثلا يكون عنده مشكله بيلجا لمين، والجهات المختلفه اللي بتساعده زي رعايه الشباب وخلافه. وبرضه كان بتتضمن برضه حفل فني بسيط كده يعني عن نشاط طلابي كورال الكليه، برضه كنوع من الحفاوه او الاستقبال للطلاب الجدد طبعا اللي هم. طب كلمنا يا دكتور من فضلك عن الاجراءات الاحترازيه، يعني هل مسموح الدخول من غير الماسك المدرج والمحاضرات، ولا لازم الماسك يكون موجود والطالب لابسه؟ وكمان لو لا قدر الله حد من الطلبه يعني أصيب بالكورونا أو كان موجود وحس بسخونية أو بعض الأعراض، التعامل معاه؟ اولا حضرتك طبعا احنا عندنا الاجراءات الاحترازيه بتبدا من اول دخول من البوابه الرئيسيه من الشارع، طبعا بقياس درجه الحراره، ده الاجراء المعتاد، والتاكيد برضو الامن اللي موجود واللجنه الطبيه على ارتداء الطالب للكمامه الواقيه طبعا. وبعدين نفس النظام في القاعات، في تباعد، المفروض في تباعد بين الطلاب، يعني ما بيقعدوش متلاصقين زي زمان، لا لازلنا برضو بنؤكد على فكره التباعد، برغم طبعا يعني ربما الامور افضل نسبيا، الامور الوبائيه يعني او حاله المرض يعني اقل نسبيا يعني مقارنه بالعام الماضي. طيب احنا بالنسبه لنا كمان الجامعه عامله طبعا وحده او خليه عمل، دي موجوده تقريبا بتتعامل وتتواصل مع الناس 24 ساعه. تمام، يعني لو لا قدر الله حد مصاب سواء من اعضاء التدريس العاملين الطلاب بيتم التعامل معهم مباشره. وعندنا المستشفى في سموحه كمان متخصصة في هذه الأمور. وبعدين برضو لو في حالة من الشكوك أو حاجة وعايزين نجري اللي هو الفحص أو نجري اللي هي ما يسمى بالمسحة أو غيره، دي موجودة برضو في مستشفى الجامعة، متاحة مجانا طبعا للعاملين وللطلاب وللجميع. وبرضو لو حد تم عزله سواء في المستشفى أو عزله في بيته، الخليه دي بتبقى مهمتها طبعا مجموعه من الزملاء الافاضل الاساتذه في كليه الطب بتكون مهمتهم ان هم بيتواصلوا مع الناس دي على طول وبيؤكدوا على تلقيهم البروتوكول الخاص بالعلاج.
يعني الجامعه الحقيقه، جامعه اسكندريه الحقيقه بتؤكد تماما على صحه الناس وعلى الحرص على صحتهم، ويعني المتابعه الجاديه والجاده والصارمه الحقيقه يعني لمساله الوباء. يعني لا قدر الله لو حد في وسط المدرج او في وسط الجامعه سخن او ظهرت عليه بعض الاعراض، هل بيروح على طول للمستشفى؟ وهل الطلبه اللي حواليه بياخدوا بقى اجازه او غياب او اجازه مرضي؟ هو طبعا بيتم التعامل لو احنا شكينا في حد، هو طبعا بيبان من مع البوابه من درجه الحراره، لان طبعا احنا عندنا جهاز قياس درجه الحراره الآلي أيوه. موجود على البوابه مباشره. ممكن يتم اكتشاف الحاله، يعني لو درجه الحراره مرتفعه ما بيدخلش من اساسه، بيتم التعامل معاه مباشره من قبل اللجنه الطبيه. ممكن بيتم نقله على طول لعمل مسحه. المسحه دي في مستشفى الجامعه اللي هي في سموحه، المستشفى الجامعي اللي هو بجوار كليه التمريض في سموحه. لكن الطلبه المخلطين ما بياخدوش اجازه مثلا؟ الطلبه المخالطين، ما هي دي المشكله، ان احنا عاده ما بنسمحش بدخول حد مريض ربما داخل القاعه يعني. وهو من نفسه الطالب حتى لما بيبقى عنده كذا بيبعت لنا لو عنده اعراض او حاجه، بيتواصل معنا مباشره، وعشان برضو بيحب ياخد اجازه مرضيه او شيء من هذا القبيل يعني. طب دكتور، كلمنا عن طبيعة الدراسة هذا العام. نعم. هل هيكون فيها بعض الأنشطة الطلابية الجميلة اللي كنا متعودين عليها كل سنة في الجامعة؟ وطبيعة الدراسة هتكون على طول بالحضور بإذن الله، ولا هيكون في بعض المحاضرات أونلاين؟ والله هو التأكيد حتى الآن إن الدراسة هتبقى مباشرة داخل الجامعة طول السنة إن شاء الله. إن شاء الله. ونأمل خير يا رب إن يعني الأمور الصحية تكون أفضل، ويعني ظروف الوباء يبدأ في الانحسار أو شيء، بحيث إن إحنا نكمل بإذن الله. لكن هي دي الخطة، إن إحنا نستمر الدراسة داخل الجامعة. تمام، يعني مش هنلجأ، وبرغم إن طبعا حضرتك عارفة ربما ان احنا دلوقتي القانون بيسمح، يعني تم ادخال تعديل برضو لظروف الوباء، بيسمح بان ممكن تبقى بعض المحاضرات اونلاين. وبرضه ممكن، يعني احنا من حقنا حتى الان ممكن نلجا للهجين على حسب الظروف يعني. لكن هناك تاكيد حتى على مستوى الدوله على فكره الحضور داخل الجامعات والمدارس طبعا، يعني برضه في اطار الحرص على المستوى العلمي برضه لاولادنا وكده. طب وعودة النشاط الطلابي بقى، الرحلات، المعسكرات، الجوالة، الحاجات الجميلة اللي كان الشباب بيقبلوا عليها؟ لا والله الحمد لله السنة دي بدأنا فعلا جوالة، فريق جوالة فعلا بدأ يشتغل. وبدأنا نعمل كورال. السنة اللي فاتت ما كانش عندنا كورال في الكلية، برغم ان احنا عندنا ما شاء الله يعني اصوات حلوة. جدا. كل الاصوات الحلوة على فكرة بتيجي من اسكندرية. لا طبعا، لا عندي فعلا ده الحقيقة في الكلية وعندي ناس احترفوا حتى بعد لما اتخرجوا من الكلية. طبعا. فان شاء الله الكورال هنبدأ نعمل وهنبدأ نشتغل بقى، لان السنة اللي فاتت فعلا كانت الامور صعبة. ايوه، عشان كده الطلبه السنه دي داخلين بكل حماس. في حماس طبعا وفي حيويه طبعا. الحمد لله. طب كلمنا حضرتك عن الاقسام اللي موجوده في الكليه عند حضرتك في كليه الاقتصاد والعلوم السياسيه. طبعا انا عندي قسمين في مرحله البكالوريوس، عندي قسمين رئيسيين، قسم الاقتصاد وقسم العلوم السياسيه. الطالب ممكن ان هو الطالب اللي هو مثلا بيتخصص في الاقتصاد بياخد تخصص فرعي علوم سياسيه. يعني هو الشهاده بتاعته بيبقى تخصصه العام، يعني هو بكالوريوس في الاقتصاد والعلوم السياسيه، التخصص العام اقتصاد والتخصص الفرعي علوم سياسيه، والعكس لو هو تخصص علوم سياسيه بياخد التخصص العام علوم سياسيه والتخصص الفرعي اقتصاد، بحيث يبقى معاه الاثنين ده ممكن يخدموهم في سوق العمل. ده بالنسبه لمرحله البكالوريوس. بالنسبه للدراسات العليا طبعا عندي برامج دكتوراه، وعندي برامج ماجستير، وعندي برامج دبلوم في التخصصات المختلفه. بالاضافه ان احنا دلوقتي بنعمل حاجه اسمها الماجستير المهني. الماجستير المهني عشان مثلا لو اي حد مش متخصص عايز يدرس مثلا علوم سياسيه، ياخد ماجستير في العلوم السياسيه او في الاقتصاد او خلافه، ممكن يخدمه. يعني عندنا دراسات دبلوماسيه، وبنعمل حاجات كتيره في المصارف وفي الاقتصاديات الصحه، يعني العديد، حوالي 7 أو 8 برامج مهنيه ان شاء الله طور الاعداد باذن الله، بحيث قريبا جدا يكون عندنا كل هذه البرامج باذن الله. طب آلية التدريس في اقسام الكليه؟ الآلية بتاعت التدريس هو الآن احنا زي ما قلت لحضرتك التدريس الآن هيبقى فعلي بالحضور، وفي نفس الوقت برضو احنا عاملين الطلاب مقسمين على تيمز ده زي فصول افتراضية موجودة على مايكروسوفت متاحة لطلابنا، بيكونوا مسجلين برضو، بحيث ان انا ممكن ابث لهم فيديوهات او شيء بالاضافة للتدريس الفعلي داخل الكلية. الجديد بقى كمان في الجامعة السنة دي فكرة الكتاب الالكتروني. الكتاب الالكتروني احنا ما عندناش كتب ورقية خلاص،
ما مفيش بقاش فيه ما فيش حاجه اسمها كتاب ورقية. ورقي. يعني ده يعني مش عايز اقول لحضرتك ان احنا ده وصل الى حد ربما التجريم استخدامه يعني في الظروف الوبائيه دي. فالكتاب الالكتروني ده بيكون متاح برضو للطالب على تيمز، وبيكون طبعا مصحوب بقى بالفيديوهات والوسائل الايضاح المختلفه، بحيث ان هو لا يتعامل على الاطلاق مع اي مصادر ورقيه الا بقى لو بيعمل بحث او شيء من هذا القبيل يعني. طيب خطة تدريب الطلاب في الكلية نفسها، تمام. هل بتدوا فرصة للطلاب ان يتم تدريبهم في الكلية؟ طبعا طبعا احنا في الصيف اللي فات على سبيل المثال الكليه عملنا عندنا 40 دوره تدريبيه. يعني عملنا حاجات حتى في الاعلام، في حاجات في دوره كانت الاعداد التلفزيوني، وان شاء الله حضرتك يا رب تشرفينا كده في مره برضو ورشه عمل او شيء لطلابنا ربنا يخليك. ان شاء الله. وعملنا حاجات كتيره جدا بقى تتعلق بحقوق الانسان، وحاجات تتعلق مثلا مكافحه الحروب ده في العلوم السياسيه، وحاجات بقى تدريب في البنوك المختلفه. عملنا دورات في اللغات المختلفه، عملنا دورات في اللغه الالمانيه وفي اللغه الصينيه، لان طبعا اللغات مطلوبه جدا في التخصص بتاعتنا، وفي اللغه الفرنسيه كمان. طبعا. فكان بصراحه كان موسم واللغة تدريبي. الصينية كمان دلوقتي مطلوبة. بالضبط. أيوة. لذلك احنا حرصنا ان هي تكون من ضمن اللغات اللي احنا دربنا عليها اولادنا. احنا طبعا بنديله كورس في حدود مثلا حضرتك، وكلها مجانيه على فكره. يعني الطالب لم يدفع مليم واحد. دي حاجة جميلة جدا. كل الدورات مجانيه وكلهم ناس متطوعين. يعني الحمد لله. فمثلا احنا بنقول الدوره الصينيه لما انا اديله مثلا الكورس عباره عن مثلا 8 حصص او 8 محاضرات، وبعدين هو يكمل بقى. بس بقى انا بفتح يعني بفتح مداركه على هذه اللغه الجديده، بحيث ان هو لو عايز بقى يكمل بقى في الدراسه في اي مكان اخر. بس انا بعرفه على الاقل بمبادئ اللغه. ونفس النظام في الالمانيه طبعا والفرنسيه. ده شيء مهم جدا حتى في تمام. مستقبله وفي الايام اللي جايه. انا لحد النهارده كان عندي، حتى النهارده كان عندي دورتين تدريبيتين في الكليه. كان عندي يعني كان عندي حاجه برضو في حقوق الانسان، مواثيق الافريقيه وكده، مراكز حقوقيه طبعا وطنيه. وكان عندي برضو حاجه في النقل البحري. يعني ما لازم طبعا، لان دلوقتي حضرتك سوق العمل محتاج التدريب ده. مش مجرد الدراسه النظريه لوحدها لا تكفي ان الانسان يخوض غمار الحياه طبعا. طبعا. فطبعا وبعدين المعلومه كمان، توفر المعلومه مهم جدا للطلبه بعد كده حتى في مستقبلهم في حياتهم العمليه. يعني مثلا في الفتره دي احنا بنشوف ان العمله بتاعت الصين الايوان ان ارتفع سعرها امام اليورو. نعم. فده يعني شيء مخضوضين منه في اوروبا. فممكن تفسر لهم الحاجات دي وهم يكونوا اكثر فهما ومستوعبينه. طبعا طبعا. واحنا كمان من ضمن الحاجات ان احنا بنعمل دورات في مجال البورصه، لان طبعا عندي تخصص الاقتصاد تخصص رئيسي في الكليه طبعا. بنعمل دورات في مجال البورصه، في مجال برضو العمله، وبرضو العملات الالكترونيه، ما يسمى بالعملات الالكترونيه الافتراضيه. او الافتراضيه. لان طبعا ده موضوع خطير جدا. يعني موضوع مش يعني احنا ما نعرفش، ومحرم دوليا طبعا. يعني احنا بندخل داخلين، وفي ناس كتير للاسف مستثمره فيه وداخلين في هذا العالم الغامض. تمام. واللي هو ممكن يعني يؤدي الى كوارث يعني بالنسبه لهم. طبعا بندرب اولادنا الاوراق الماليه، سوق الاوراق الماليه برضو تدريب. لا ما بنسيبش اي مجال من المجالات غير لازم بندرب اولادنا عليه. وعلاقه العمله بالاقتصاد، لان كل طبعا. ما تكون العمله قويه وكل ما الاقتصاد بيكون قوي. طبعا طبعا. لا طبعا طبعا. او كل ما الاقتصاد بيكون قوي كل ما تكون العمله قويه. بالضبط. طبعا طبعا. العمله طبعا هي يعني انعكاس او هي مرآة لاقتصاد الدوله. العمله يعني هي الانعكاس المباشر لاقتصاد الدوله، قوه اقتصاد الدوله. يعني مثلا احنا من كام سنه لما حررنا سعر الدولار كتير، سعر الجنيه سعر الجنيه امام الدولار. نعم. كان في ناس كتيرة قوي بيقولوا ده الجنيه وقدام الدولار يعني مش هيصمد قدامه وهيبقى الدولار يوصل ل 30 جنيه. لكن الكلام ده ما حصلش. ده دليل ايه؟ ان الدولة بتتبع سياسات اقتصادية، وانجازات الدولة كمان بتكون حائط صد قدام اي حاجة ممكن ان هي تؤدي الى هبوط الجنيه المصري. نعم. هي حضرتك هذا البرنامج الإصلاحي طبعا من الناحية العلمية مؤكد هو ده الكلام الصح، والكلام ده كان لازم يتعمل من السبعينيات، وده اللي حاول يعمله الرئيس السادات الله يرحمه.
ولكن ربما كانت الآلية شوية صادمة في السبعينيات لما حصلت أحداث 18 و19 يناير وكده. لكن أعتقد البرنامج الآن بيمضي في طريقه، طريق البرنامج الإصلاحي. فكرة برضو إن أنا لما جيت عومت الجنيه أو عملت تحرير لسعر الجنيه أمام الدولار، إن أنا برضو عملتها بطريقة محسوبة، ما عملتهاش برضو كده بطريقة أولا فجائية. برضو أخذت في الاعتبار بعض الشيء قدر الإمكان، طبعا مراعاة الظروف الاجتماعية والأوضاع الاجتماعية للشعب طبعا، وخصوصا موظفو الحكومة. لذلك البرنامج لاقى إشادة دولية، برنامج الإصلاح الاقتصادي فعلا. والحمد لله آثاره الاجتماعية كانت أقل مما كنا نتوقع. الحقيقة ان كان في توقعات ان كان هيبقى في اثار اجتماعيه اصعب شويه من كده، لكن هو البرنامج الحمد لله ثبت اقدامه في الواقع ونجح الى حد كبير. في طبعا الحمد لله في اشاده حتى زي ما قلت لحضرتك من المؤسسات النقديه الدوليه والمؤسسات الماليه، صندوق النقد الدولي، البنك الدولي، هناك اشاده ببرنامج الاصلاح المصري. وسياده الرئيس عبد الفتاح السيسي في كل مكان بيشيد بالانسان المصري والشعب المصري اللي استحمل عقبات الاصلاح الاقتصادي. نعم طبعا الشعب اكيد مقدر، لان برضو احنا مرينا بظروف صعبه من 2011، ظروف عدم الاستقرار، وطبعا عدم الاستقرار السياسي ده اللي كان موجود، ده طبعا كان له انعكاس مدمر طبعا على الاقتصاد المصري وعلى الاوضاع حتى الاجتماعيه داخل البلد، وحتى على اوضاع الامن الشخصي بالنسبه للناس والكده. فطبعا الشعب ادرك اهميه الاستقرار طبعا. وادرك اهميه ان احنا لابد ان نخوض التجربه برغم صعوبتها، ان نخوض التجربه حتى نصل الى بر الامان طبعا. الحمد لله الحمد لله. يمكن مش معقول حضرتك تكون موجود معانا وما نسألش حضرتك عن رأي حضرتك في الإنجازات والأحداث الجارية اللي بتعيشها دلوقتي. والله الحمد لله طبعا الأمور بخير ونأمل في الأفضل. وطبعا في خبر جميل ومفرح طبعا للشعب المصري قاطبة، اللي هو قرار السيد الرئيس برفع حالة الطوارئ. طبعا البعض بيتصور ان حالة الطوارئ دي مفروضة من 2013 او من 2011، لا، دي حالة الطوارئ دي موجودة يمكن من ايام وفاة الرئيس السادات رحمة الله عليه سنة 81. الله يرحمه. فمنذ ذلك التاريخ حضرتك تصوري ان البلد بتعيش في حالة طوارئ منذ ذلك التاريخ. الان الحمد لله احنا بنرفع حالة الطوارئ، ده له انعكاسات دولية كبيرة جدا ومهمة. وبالنسبه لسمعه مصر، بالنسبه للقوى الناعمه لمصر، لحقوق الانسان، للاثار، للسياحه، لكل حاجه. بالضبط. ده انعكاساته كبيره في كافه المجالات وعلى كل الدول. الاستثمار حتى. ايوه والاستثمار طبعا، يعني ده اعلان ان مصر امن وامان وارض خصبه للاستثمار. طبعا مؤكد لان الاستثمارات لا تذهب الى الاماكن طبعا غير الامنه، طبعا راس المال جبان، مش ممكن الواحد يستثمر في اماكن فيها ممكن يكون حروب او يعني عدم وطبعا حضرتك برضو احنا استقرار يعني لا، باعتباري طبعا متخصصا في العلوم السياسيه طبعا بأشيد هنا برضو بالانضباط، حاله الانضباط اللي على الدبلوماسيه المصريه. طبعا احنا شفنا ربما يعني مثال واضح في مش عارف اذا كان عندكم دقيقتين او حاجه. يعني ربما في الكام يوم اللي فاتوا حصلت ازمه دبلوماسيه كبيره بسبب تصريح احد تصريح غير مسؤول. هو يفترض طبعا حضرتك يعني الاستاذ مثلا اللي هو جورج قرداحي، هو كاعلامي او كانسان لو له حتى راي شخصي، لو حتى هذا رايه الشخصي لازم يراعي انه بيمثل مصالح دوله وبيمثل دوله، وبالتالي هو بيعبر عن دوله وبيعبر عن حكومه. من ساعه ما بقى شخصيه عامه ووزير بقى يعبر عن الدوله. يحتفظ بآراء الشخصيه لنفسه. يعني لابد ان التصريحات تكون منضبطه ومتماشيه مع السياسه بتاعه الحكومه والسياسه بتاعه الدوله. حضرتك شفتي خطا صغير ادى الى كوارث اكتر من دوله. فاحنا بنشيد طبعا هنا بالدبلوماسيه المصريه وانجازاتها الكبيره حتى في علاقاتها مع الدول اللي هي يعني كان في بعض المشاكل معاها زي قطر حتى وتركيا الان. وطبعا ده شيء مهم جدا لان الدبلوماسيه دورها مهم جدا جدا في طبعا ترسيخ قوة الدولة في الخارج، وطبعا بكل بقى ما يتعلق بها من حل المشاكل الدولية زي طبعا مشكلة السد وغيره حاجات كتيرة جدا، وجذب الاستثمارات وكل شيء.
عموما للحديث بقية بإذن الله، توعدنا أن حضرتك تكون موجود معنا مرة ثانية. بشكر حضرتك جدا. الأستاذ الدكتور أحمد وهبان، أستاذ العلوم السياسية وعميد كلية الاقتصاد والعلوم السياسية جامعة الإسكندرية. شكرا لحضرتك، شرفتنا ونورتنا. شكرا لك. مشاهدينا الأعزاء، انتهت حلقتنا، وبإذن الله نلقاكم على ألف خير يوم السبت القادم. حتى نلتقي، لكم مني ومن أسرة البرنامج أجمل وأرق تحية. شكرا لكم وإلى اللقاء.